يا ريت لو فيني أعيش مع الشخص اللي اختاره قلبي بزمان تاني وبصرف تاني. ما ضل عزابية غيرنا. رح تجيك مرت عم كتير ناعمة وحلوة يا مهند. أنا بحبك بحبك يا روس خالو. أنا بعد موافقتكم ورضاكم أنا طالب إيد سمع. قرارنا هو المهم. أنا بحبك. إذا قبلت ماما أو ما قبلت رح نتزوج. أنت كنت ابني، أنت كنت ابني أنا.